السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. الغزالات فين ما كنتو، داخل المغرب، خارج ارض الوطن، تحية كبيرة مني لكم الزوينات ديالي. وفينكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ قولي فين كنتي، انا جات اللي غبرة علينا. البنات انا راكم عارفين غير في الدنيا والدهاوي ديالها، الله يجعل همها فيها، من هادي تتديك لهادي، ياك هانيين؟ والله البنات كل نهار تنقول غنصور، غير الوقت والعكز وصافي. غير قولوا لي انا جات، عطيوني الطاقة الايجابية كما كنقولوا، صافي ولا فيه واحد التكوسيل واحد العكز ما نقول لكمش. البنات ياك هانيين؟ الحب ديالكم اللي كيجيبني وكيخليني عاوتاني نوقف وقفه ونقول نجات البنات كيتسناوك. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم والكومونتيرات الزوينة اللي كتوصلني والكلام الجميل اللي كيوصل في حقي. لهلا يخطيكم، الله يكبر بكم كاملين ولهلا يخطيكم عليا ويخليكم ليا الوريدات ديالي اللي منورين ليا القناة ومزينين ليا القناة. وبالحب ديالكم بالوجود ديالكم انا كنستمر وكنزيد نتشجع، وكما كنقول لكم دائما اراو ليا الطاقة الايجابية اللي كناخذها منكم. شكرا بزاف ومن القلب، شكرا للناس اللي في الجالية المغربية ومتبعيني وكيصيفطوا ليا les commentaires، شكرا لكم كاملين. كيدخلوا عندي الخاص وكيصيفطوا ليا نجات توحشناك، نجات ورينا شي produit جديد، نجات عطينا شي وصفه ديال التبييض، نجات الوصفات ديال كلها زوينة كنجربوها، عاوتاني زيدينا اري لينا دابا البرد نجات وصفات ديال الجفاف البشرة ديال الشعر بزاف، تبيض اليدين الرجلين. دابا اراك تهلاو البنات ان كيبدا يبرد الحال. والوصفات هنا البنات فين كتوليو ليا في الصيف بحال الشميعات، لا تهليتو في ريوسكم في اليديدات وفي الرجيلات وفي الوجيه، وراكم الوصفات مع هذا البرد اصلا la peau كتبقى تفتح، ومع ما تتكونش الاشعة ديال الحرارة، ولا كنا كنديروا شي حاجة راه تبارك الله ملي كيبدا تجي الربيع والصيف كتلقاو راسكم فحال الشميعات. وتهلاو ليا في راسكم، ما تنساوناش البنات باللايكات بالتعاليق الزوينة. والناس اللي اول مرة غادي يشوفوا القناة ديالي مرحبا بكم في قناة نجاة بيوتي اللي ولات منكم وقناتكم بالوجود ديالكم، نتوما اللي كبرتوها، نتوما اللي خليتوها تزيد للامام. شكرا لكم. الناس اللي غتشوفنا حتى هي تابونا وتفعل خاصية الجرس، تخلي لنا شي تعليق يكون زوين. ما تنساوناش البنات بالدعم وال partage مع الحباب والصحاب باش الفائدة تعم للجميع. وتنطول عليكم البنات حيت والله الا توحشتكم، كنبغي نهضر معكم قبل ما غنبدا لكم ال produit. ديما كنبغي نشكركم كاملين ولهلا يخطيكم عليا. وباش ما نطولش عليكم غادي ندخلوا في صلب الموضوع البنات. كما كتعرفوا اختكم نجاة دائما كتجي وكتجيب معاها الجديد، وكاين الناس اللي غتكون déjà جربتها، وكاين الناس اللي تكون عرفتها، وكاين الناس اللي غتكون ما عرفتهاش. هذه البنات pommade ديال ازالة الشعر الزائد ديال باليا، معروف هذا المنتوج البنات اللي هو الماني، شي حاجة اللي top. هادو البنات كون جبتها معايا انا من سبته، يعني هذه من المانيا، vraiment داخله من المانيا، يعني هذا l'origine الاصلية ديالها، ماشي المزورة كما كنقولوا، حيت كنلقاو بعض محلات المكياج اللي كيجيبوا شي حاجة غير imitation troisième ولا مهم غير كما كنقولوا حنا غير مزوره، ما كتكونش نتيجة مرضية وما كتعطيناش نتيجة efficace. كتقول راه جربت نفس ال produit اللي ولات اللي وراتنا السيدة ولا وراتنا البنت ولا اللي عطاتنا فلانه ولا اللي شفناه في اليوتيوب ولا في ديك la chaîne ولا. ولكن البنات ما تنساوش كتاخذوا les produits، ولكن ما كتاخذوش انه ال première qualité، كتاخذوا l'imitation وهذيك راه ما غتعطيكمش résultat بحال اللي شفتوا. دائما البنات عند رخصو خلي نصو نزيد شوية كما نقولوا وندي حويجه نقية خلاوها. دائما البنات ناخذ الحاجة اللي ال premier، نزيد الثمن زايدة 20 درهم، 10 درهم، 15 درهم، 30 درهم، ناخذ حاجة اللي كتعطي نتائج مرضية. هذه البنات باليه، ها نتوما شفتوها كما قلت لكم، ومعروفة منتوجات باليه اللي كنت شاركت معكم بزاف د الحوايج ديال باليه كنت خديتهم، ولكن هذا منتوج اصلي première رائعة يا البنات. ازالة الشعر، الوجه، مناطق الحساسة، اليدين، efficace. الناس اللي عندهم الحساسية والبومادات الاخرين بلا ذكر الاسماء كيحرقوا في البشرة، ملي كتحيديهم كتولي لك الحموريه، الكحوله، تحكي. كاين اللي بعض الناس داروا ليهم الكلف، الله يحضر السلامة. خصوصا لهذه البنات تقدروا ديروها لوجهكم، شي حاجة اللي واو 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 top البنات، خطيرة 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 غزاله، ما كتحرقش واخا تخليها حتى ربع ساعة. انا البنات صراحة كنديرها هذا تحت الفم ديالي، دوك الشعر تيكون رقيقين كنديرها ليهم. ها نتوما البنات شوفوا، انا اختكم ساليت معاها، شفتوا رائعة يا البنات، غزاله خطيرة خطيرة خطيره. ممكن ديروا، انا البنات صراحة حناكي وداك الشيء في حياتي ما حيت ليهم الشعر، ما نكذبش، وجهي عمري ما قصته. ممكن في الفم ديالي، في الجناب ديال الفم ديالي، فوق الحويجبات نقدر، ولكن الوجه ديالي معمري البنات صراحة ما ديال زغب رقيق وزوين ما باينش عادي. وصراحة وجهي عمري ما بليتو كما كنقولوا، ما تنقيسوش، ما كنكثرش عليه هادشي. هادي البنات الناس اللي مدمنين يحيدوا الشعر من الوجه ديالهم وكينوض لهم الزغبه قاصحة، وكتنوض لهم الزغبه كما كنقولوا سلم عليك شي حد كتبدا تدك بحال كتولي رجوليه. نقول لكم شنو اللي معاها في هذا ال tube هذا. كاينه البنات هذه بالنسبة ما ديروش هذه لوجهكم، لوجيه البنات غير قطينه ولا كلينكس، لوجيه غير قطينه البنات، وخليوها في الوجيه ديالكم 10 ديال الدقائق. راه ما نقول لكمش البنات دهنوا غير، تمسحوا غير بقطينه، غير بقطينه مسحوا صافي كيتحيد داك الزغب. شنو كنقول كيولي مفرتت. هانتوما البنات بالنسبة هذه، وانا ننصحكم بلا ما ديروا هاد البلاستيكه، هما غير دايرين هاد الباله ديالهم. بالنسبة اللي بغى يستعملها الرجلين، لا البنات بالنسبة للرجيلات ديالكم غادي منين ديروها غتاخذوا كيس ديال الصابون فوطه، هو اللي غتبقاو ديروا على شكل دائري هكا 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 غير بشوية، راه كلشي غادي يهبط مع داك الكيس، تلقاوه مفرتت، لا اليدين لا الرجلين لا المناطق الحساسة. البنات اللي عندهم مشكل في المناطق الحساسة top top top، ما تخافيش منها، على ضمانتي شي حاجة اللي ملمس حريري وحتى شعره ما كتبقى. وعاده البنات البلاصة اللي فيها الشعر رقيق بحال الحنيكات والجبهه وهذا الدقن ديالكم اللي كتنوض اللحية هذه البنات غتفككم حتى غيبقى ينوض خفيف والزغب رقيق وبو على واحد المدة، نتيجة مضمونه 100% البنات مع باليه. هذا منتوج الماني البنات في الاصل، منتوجات باليه معروفة البنات. انا اللي عندي les gels douche ديالها غزالين، وعندي بزاف ديال les produits البنات ديال باليه، وانا اول مرة غادي نستعمل هذه ازالة الشعر. كنت وريتكم déjà حتى فام حتى هي غزاله رائعة. ودابا البنات جربت هاد باليه عاوتاني لقيت نتيجة حتى هي ما نقول لكمش ما كتحرقش، اللي عجبني بزاف. وانا من النوع اللي عندي البشرة اصحاب البشرة البيضاء كلهم عندهم بشره حساسة، وحتى كاينين حتى البشرة السمراء كتكون sensible بزاف بحال. المهم تتكون عنده la peau حساسة جدا. وهذه البنات اش غنقول لكم، شي حاجة اللي غزاله حلوة، ديريها بحال ما دايرهاش. الطريقة البنات غنعطيكم انا شنو تندير ملي كنبغي نديرها. كندهن شي شوية بزيت جونسون اولا ببوماده ديال بيبيسات ديك الصفرة ديال الاطفال، داك المرهم ديال الطياب. كنشد واحد شوية وكندهن به البلاصة، واحد الملمس هكا، واحد ال couche كتكون خفيفة غير بحال كنرطبها شي شوية، وعاد كندير ال pommade وما كتحرقك، ما كتحسيش بيها اصلا انك دايرة شي حاجة فين ما درتوها البنات. المهم هذه راه الوجه واللحم كامل. وانت غدا البنات اللي بحال كيبغي ينقيو الجبهة ديالهم، الحنيكات ديالهم، ال moustache ديالهم، تحت الفم ديالهم ديك الزغبات تيكونوا رقيقين دايرين بالفم. هذه البنات غير ديروها، دهنوا شي شوية بديك بيبيسات ولا شي كريم عندكم مرطب، غير شي شوية غير شوية. انا اللي كندير البنات اما زيت جونسون اما ديك الكريمة ديال الاطفال الصفراء ديال بيبيسات، هذيك اللي كنقول لكم تتبيض مناطق الحساسة كنديرها انا للعرق، هذيك مدمنه عليها ملي كنت صغيرة، كتاخذها لي ماما صافي كبرت وليت كناخذها راسي، غزاله شي حاجة اللي واو. ودابا البنات جبت لكم هاد البوماده السحريه، ها نتوما البنات الا بغيتو تسكرينيو، ها نتوما ها هي ال tube ديالها، ها هي باليه كما كتشوفوا مصوره فيها هاد الرجيله هادي، ها نتوما شفتوا. هذا البنات مصوبه من زيت اللوز، مصوبه من اللوز ومن الورد، غزاله ديال اللوز والورد. راكم عارفين اللوز الحلو كيرطب كيخلي البلاصة زوينة وما فيهش اضرار، شي حاجة اللي واعر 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 غزال بزاف. ها نتوما البنات مصوبه من اللوز ومن الورد، شي حاجة اللي زوينة يا البنات. وعلى ضمانتي الناس اللي عندها هذا المشكل ديال الشعر الزائد، شي حاجة اللي غزاله. وكما قلت لكم هذه بلا ما تستعملوها. ها هي صافي. ديروا البنات غير قطين ولا كلينكس، راه غادي تعجبكم بزاف. والناس اللي مدمنين كيحيدوا الشعر من الوجه ديالهم غيلقاو نتائج اللي زوينه، ما تحرقكمش وما غتحسوش بها. دهنوا ليا شي شوية ديال البيبيسات ولا شي حليب ولا غير زويته ديال جونسون، غير شي شوية صافي، وحطوها ليا على البليصه اللي عندكم فيها، خليوها ليا 10 ديال الدقائق البنات، 10 ديال الدقائق، ما تخافوش منه على ضمانتي البنات. والناس اللي مجربينها خليو ليا commentaire، والناس اللي عاد خداوها وجربوها خليو ليا commentaire، واللي غتشريها وغتجربها وتلقى نتيجة مضمونه و efficace، الله يحفظكم البنات لما خليو شي تعليق باش الناس تقرا وتستافد، حيت كيهبطوا البنات les commentaires وكيقراو الناس اللي مجربين ولا déjà عندهم ولا اللي عاد شراوها، باش تكون ان شاء الله الفائدة تعم للجميع الغزالات ديالي. وكما كتشوفوا ما تنبخل عليكم حتى شي حاجه، دائما اختكم نجاة مع الجديد ومع التجربة، وما كنعطيكم شي حاجة من فراغ. دائما البنات كنجرب وعاد كنقول لكم البنات ها شنو ديروا ها شنو ديروا ها شنو ديروا. هذاك الشيء علاش البنات منين جربتها راه شفتوني شحال درتها دابا، راه تبارك الله راه من جينا تقريبا حنا في الاخر ديال 8، نقول الاول 9، جربتها في 9 و10 وهذا 11، راها شهرين درتها لا انا للاخوات ديالي، غزاله وزوينه صراحة وعجبتني، ودابا غنولي مدمنه عليها. نتوما كتشوفوا راه ال tube ديالها خوا بقى فيه غير شي شوية. غزاله البنات، كتستحق انكم تجربوها، زوينة. وحتى الثمن ديالها هذه ال première انا اللي خديتها ديال السبته، جبتها يعني من تما، ماشي بشي ثمن الصراحة اللي غالي، متناول الجميع وزوين. ما تسمعوش ان première تقولوا واقيلا هذيك راه غالية، لا ما غالياش، الثمن ديالها زوين. غير انا البنات كنحاول نتجنب الاثمنه، دائما ما كنبغيش نقول الاثمنه، كنعطيكم الحاجة اللي زوينة والحاجة اللي ما زويناش، وكنقول لكم سيروا تشطروا على راسكم. راه البنات تبارك الله كلشي كيعرف، صحاب المحلات اللي تتقدى déjà مع شي مول الماكياج راه يجيبها ليها غيتصاوب معاها في الثمن. وحتى هاد ال premier ماشي زعما شي ثمن مقدور عليه، في الاستطاعة ديال الجميع. حنا دائما دراوش وكنبغيو نتعاملوا مع الناس الدراوش، كنبغيو الدراوش ديالنا حتى هما البنيتات يفرحوا، كنا نفرحوا الحمد لله، كنا بنيتات كنا كنبغيو نفرحوا، واللي تفرحني غتفرحكم. وكنبغي نتقاسم معكم ون partager معكم الحويجات اللي زوينة وبشي ثمن اللي مناسب يقدر عليه اي واحد. ما غنبينش انا غير الحاجة اللي غالية يقدر عليها غير اللي عنده، لا حنا البنات كنا سوا سوا، كنا ما عندناش، كنا ولاد الدراوش، كنا الحمد لله ما عندناش ما خصناش، وكنبغيو نجيبوا الحاجة اللي في الاستطاعة ديال الجميع، كلشي يقدر عليها، كنبغيو نفرحوا الجميع، نديرها انا ديرها الاخرى ديرها الاخرى وهكذا البنات. لهذا البنات ديما كنجرب شي حويجه وكنشريها في المتناول، كن partager ها مع خواتاتي وكنوريها لكم الغزالات، وهذا هو اللي كاين كما كنقولوا. لهذا البنات نتمنى انكم تاخذوه دابا ليا، تمشيو تقلبوا على ال première qualité ديالها وتشريوها. علاش البنات كنوصيو نعاود على ال première qualité؟ باش تكون نتيجة مرضية، منين ديرها تحيد لك الشعر الزائد، ماشي منين تمسحي تلقايه بقى مهرس، يعني هذيك هي النتيجة اللي ما تنحملوهاش، تيبقاو المسامات باين فيهم داك الشعيرات مهرسين، كتكون نتيجة غير مرضية. حنا كنبغيو داك الملمس يكون حريري، ومنين تحيدي الشعر الزائد تبقى البلاصة رطيطبه وكما كنقولها فيها واحد اللمعة، يا سلام، surtout في الوجيه واي بليصه تبقى نقيقيه ورطيطبه فيها واحد اللمعة زوينة. ملي كدهنيه بشي كريم كيبقى منظر يا سلام، وتبقاو منورات وراكم منورين الغزالات ديالي اللي ما تنسخش بكم، كنموت عليكم، منوريني ومنورين ليا القناة وكنموت عليكم بزاف بزاف الغزالات. ما تنساوناش لايكات لايكات، شي تعليق زوين، partagez ليا البنات الفيديو لاكبر عدد من المشاهدة مع احبابكم صحابكم مع الناس اللي كتعرفوا، وكنموت عليكم الغزالات. وكثروا ليا ال partage البنات، بغيت الفيديو يوصل لاكبر عدد من المشاهدة، وكنموت عليكم وما سخيتش بكم الغزالات. نضرب لكم موعد فيديو جديد ان شاء الله ومنتوج جديد، ما نحرق لكمش المراحل. تلاقاو فيديو جاي وتسناو كونوا في الموعد. ما سخيتش بكم الغزالات، يلا بسلامه عليكم.